لكل متتبعي قناة السلطان الفضائية، مرحبا بكم من جديد في فيديو آخر. اليوم باش نحكي على ظاهرة كبيرة وعلى قضية اجتماعية تهم الرأي العام وتهم الناس الكل وتهم الشباب بصفة خاصة، واللي هي قضية التكبر اللي ولات عند البنات تو. فهمني يعني تلقى البنات ولاو متكبرين على الولاد، مانيش عارف علاش، اما اصبحت ظاهرة كبيرة وظاهرة خطيرة، هذه خطيرة برشا زادة. تتكبر على مخاليق ربي، فهمني. الحقيقة مانيش عارف وين باش يوصلوا بالشيء هذايا، اما نحب نأكد لهم راهم ماماش باش يربحوا، ماماش باش يعملوا حاجة بالشيء اللي قاعدين يعملوا فيه. يا سيدي نبداو الموضوع. ما هو كما قلنا موضوع التكبر. يعني قبل كانت الطفلة ترضى بالمكتوب اللي يجيها، فهمتني، سوى لباس عليه سوى زوالي سوى كذا. توا أصبحنا نراو ظاهرة التكبر، ولات متكبرة، حتى هي زوالية ومحتحتة، ما ترضاش بواحد زوالي، ما ترضاش بواحد هكا عياش، تحب تشيع عينيها الفوق، تحب تاخذ واحد مركنتي ولاباس عليه، فهمتني. يعني واسمع ويحبوه، يعني ولاو اسمع تكبر وتشرط، ولاو يتشرطوا زادا، تحبوا لاباس عليه، تحبوا عاقل مش بزنس، تحبوا بكرهبته، وتحبوا بداره، وتحبوا يخدم طبيب، وتحبوا يخدم مهندس، وتحبوا عنده compte في البنكة، وتحبوا يخرجها، وتحبوا يدللها، وتحبوا ما يغزر لحتى الطفلة بخلافها هي. يا بنية عمي منين باش نجيبوه لك السيد هذايا؟ نصنعوا لك صنعان رجاله، هكا ربي شوضع، هكا زوالي، هكا لبس عليه، هكا بزنس، هكا عنده فلوس اما مريض، هكا لبس عليه اما بزنس، هكا زوالي اما قلبه حنين ويحب وما عندوش تلوعيب، وولد حلال زاده. يعني كل واحد عنده حسنات وعنده سيئات، مش بالضرورة انك تلقى زوالي وسسمو او كلب سوق، مش بالضرورة تلقى واحد لاباس عليه ومركنتي وعاقل، لا بالعكس. توا المركنتي واللي لاباس عليه واللي عنده فلوس تلقاه يبيس بكرهبته ويبيس بفلوسه، فهمتني. وحتى كان مش ياخذك ولا مش يعرس بيك تلقاه سهريات وبواتات وصاحبات اخرين وراك دوب ما تكبر شوية وتشلك شوية يمشي يبدلك. هيك هي ال mentalité وهيك هي العقلية راه، فهمتني. واحد عنده فلوس ولاباس عليه وماركنتي، اول حاجة يعملها يبدل المراة والكرهبه يبدلهم، فهمتني. يعني ما تقولش راك واخذه واحد ماركنتي راك مش تعيش عيشه هنيه وكذا وكذا، لا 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 بنية عمي، فهمتني. بالعكس تاخذ انت واحد عياش هكا ولا، فهمتني، واحد ماهوش زوالي محتحت ومش لاباس، تاخذ واحد عيش وتلقاه قلبه حنين وباهي ومتربي وولد عايله ولد فاميليا، يهنيك ويعيشك عيشه خير من اللي مش عيشه معاك المركنتي واللي لاباس عليه. هاك الزوالي كما يبدلكش، هذاك يخليك في عينيه ويخليك فوق راسه، فهمني. بينما المركنتي اقل اول فرصة باش يخونك ما يراتيهاش، راه يلقى طفله صغيرة و jeunesse وتجري في جرة الفلوس، فهمتني، يبدلك بها جملة. قال لك انت كبرت وعزوزت يا خويا، انا نحب نجدد، انا ما زلت صغير ونحب نجدد. وصارت برشا فازات كي هكا في مجتمعنا وحتى البرة زاده، فهمتني، وفي مجتمع وفي تونس زاده، ما غير ما نجبدوا دوسيات كبار، اما صارت برشا حوايج كي هكا في الجمهورية التونسية الكل، فهمتني. يعني علاش انت تلز روحك للشيء هذا الكل؟ او ارضى بمكتوبك، فهمتني، واللي جاك ارضى به، ماش انت تبدا تتسرد على فلان وفلتان وكذا وكذا. اش خلى شباب تونس يهجوا لبرا؟ اش خلى اغلبية الشباب يمشي يلوح روحه للغربه والناس الغربة، فهمني. انت تلقاها طفله من غادي من برا يرضى بها وهي ترضى به ويعيش معاها عيشه فل، ويسلم في بناته هنا تونس ويسلم في بلاده، ومن بعد تقول واحنا بايرين واحنا ما جاناش مكتوبنا واحنا كذا وكذا. مناش؟ ما الشيء اللي قاعدين تعملوا فيه، من هذا الشيء اللي قاعد يصير، تتكبر على هذاك وتتمنيك على هذاك وما ترضاش بهاك وهاك وهاك وهاك، لين ça y est يفوت فيك العمر، ça y est ما بقاش يغزر لك حتى حد، يكون عندك طرف زين يذبل بعد 30 يذبل، فهمتني؟ و ça y est تكبر. ايش خلى تونس احصائيا بعد الاحصاءات اللي عملوها اخر مره، فهمتني؟ تونس اول دوله عالميا فيها نسبه العنوسه، اول دولة يا ابو قلب، اول دولة عالميا فيها نسبه العنوسه، يعني نسبه البنات البايرين، فهمتني؟ عليه الشيء هذا، عليه من التكبر ومن الشيء اللي قاعدين تعملوا فيه، ما يجيش منه هذا الشيء، ما يجيش منه. بالنسبة لل mentalité متاعي انا ولتفكيري انا، راهو تفكيري الشخصي، ما نحكمش على تفكير الناس الاخرين. راهي الطفلة اذا فاتت 25 سنه، بالنسبة لي انا عندي هذيك الطفلة بايره. طفله اذا ما خذتش في 25 سنه، عندي انا هذيك الطفلة بايره. مع يا خويا هذاك هو تفكيري وهذاك تخمامي يا خويا. الطفلة عندها الحق تتفزعك وهكا وتشيخ ما من 17 لل 24، هذيك فترة التشخليع وفترة انها تعمل اللي تحب. تفوت ال 25، بصراحة ماذا بيك ما عادش تبدا تتشرط وما عادش تبدا تتكبر. تفوت ال 25 تتسمى بايرة راك، فهمتني؟ غير العباد ما يحبوش يكبروها، اما ça y est 25، 26، 27، ça y est فات فيك الفوت. توك تبدا في 17 وفي 18، يجيك ولد العشرينات، ولد 23، 25، 26، فهمتني؟ في فترة العشرينات، يعني من 17 ل 23، 24، اي انت تكبر وما يزيدوا يكبروا، ما عادش يجيك ولد 23، ولد 24. تفوت ال 25 يولي يجيك ولد 30، 32، 33، يعني كبير، فهمتني؟ عاد اذا تكب ساعدك بالباهي وفت 30، عاد وين ça y est يولي يجيك ولد 40 ويجيك ولد 45 ويجيك الهجال ويجيك المطلق ويجيك اللي عنده صغار، فهمتني؟ يعني انت علاش انت تخلي روحك لهالشيء هذا الكل؟ ما هو ارضى بمكتوبك وانت صغيرة، فهمتني؟ وتعيش عيشة هنية وتعيش عيشة فل. لو تخلي روحك انت حتى تكبر، فهمتني؟ وتوصل يعني للشيء هذا الكل، فهمتني؟ وربي يهدي برا. على غالب بالرسمي عندهم حق يقولوا ثعالب، ثعالب، ثعالب تونسية، فهمني؟ راكم عملتونا يعني كبيتولا سعدة البلاد وهلكتوها بالتكبر وبالشيء هذا اللي قاعدين تعملوا فيه. ربي يهدي وبرا، يعني هججتونا الشباب وهلكتوها البلاد. عليه هذا الكل كو هيك اش مش نقول، ربي يهدي. وراهو مازال الجزء الثاني نتاع الفيديو هذايا، مازال اللي مش نهبطوا شوية اخر، انتظرونا لنا عوده. كان معكم من الاراضي المهدويه السلطان الهادي، وانتظروني في الجزء الثاني نتاع الفيديو هذايا. انستوا الناس الكل.